السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. كنتمنى لكم صيام مقبول وافطار شهي ان شاء الله. قبل ما نبدا كنشكر المتتبعات اللي هضروا معايا في الخاص، واهداء خاص لواحد المتتبعه ناديه اللي فرحتني بالتطبيق ديالها المسمن ديال الخضر. جاها لذيذ وعجب راجلها بزاف، خصوصا انه قالت لي انه ما كياكلش الخضر، فما كتصوروش الفرحه ديالي شحال كانت كبيره. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. وصفة اليوم ان شاء الله غتكون عبارة عن كريب بالسبانخ، بواحد الحشوة اللي هي لذيذة، كيتوجدوا بسرعة وكيجيو راقيين. في لائحة المقادير غادي نحتاجو للسبانخ. انا عندي هنايا مجمدين، درتهم في ديجا في الخلاط. اطرو ديال الحليب، جهد 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه، ملحه ابزار، الدقيق 450 غرام. غنشوف على حساب على حساب البيض، بعد ما نقدر نحتاج كتر. 5 البيضات جبلي، سوريمي، الصلصه ديال البيستو. غادي تلقاو المقادير ديالها على الشاشه كيبان لكم دابا. فيها زيت العود، الحبق او البازيليك، الثوم والقرقاع. هي نورمالمون كتدار بالصنوبر، ممكن ديروها بالقرقاع الا ما عندكمش غير شويه. هنا الثوم القصبي. غادي نوضع دابا البيض في الخلاط. بالنسبه لاصوص بيستو، الا ما عندكمش حتى الكركاع، الا عندكم اللوز ممكن ديروه، يعني ديما كنشوفوا على حساب الموجود عندنا. انا غير بغيت نقول لكم الوصفه الرئيسيه شنو كيكون فيها. غادي نضيفوا الزبده، يعني الوصفه الرئيسيه تيكون فيها الثوم. انا حتى الثومه ما درتهاش لانه حنا في العوايد ديالنا ما تنديروش الثوم في شهر رمضان. ما درتهاش وما خصهاش لها المذاق، بالعكس جات زوينه. يعني لاصوص بيستو كما قلت كيكون فيها زيت العود، زيت او زيت الزيتون، تيكون فيها الثوم، الصنوبر، والبازيليك او الحباق. كيطحنوا مزيان وكتحتفظوا بهم في الثلاجه. المهم انايا ضفت شويه ديال الحليب باش نقدر نطحن كلشي. نتا كميه ديال السبانخ كتبقى على حساب اللون اللي بغيتو. الا بغيتو اللون يكون غامق شويه كتضيفوا السبانخ اكثر، كيجيو لذاذ هاد السبانخ. وطريقه باش نوكلوا لولادنا الخضر بطريقه غير مباشره الا ما كانوش كياكلوهم لينا. هاد اللون اللي كنحصل عليه وهاد لا تيكستور من بعد ما تاكدت انه طحن ليا مزيان لي زيبينار، غادي نبدا نضيف في الدقيق. انا تقريبا ضبطت المقادير، ما غاديش نحتاج الحليب كامل، مي خليت لكم الوصفه. طبعا غادي تشوفوها على الشاشه. خليت لكم الوصفه بالنسبه اللي بغى يدير مقادير صغيره. ودائما نردوا البال، الدقيق كيختلف، كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين اللي لا. وثاني كاين البيض تبارك الله اللي كيكون كبير، كاين اللي متوسط، يعني ردوا البال. غادي نبقى نطحن في المكونات باش نحصل على عجين متجانس. غادي نضيف الدقيق اللي بقى ليا، الدقيق طبعا غيكون الدقيق الممتاز. ونكونوا غربلناه اكيد باش نتفاداو اي حاجه، اي مفاجات. انا كنضيف الحليب وديما عيني ميزاني. الخليط ما يكونش جاري بزاف وما يكونش تاني ثقيل، ما بين وبين، يعني بحال الشكل ديال البغير، ولكن جري عليه واحد شوي
باش ما كيجيوناش لي كريب مدقسين وبحال الا معجنين، تيجيو خفاف. كنبقى مستمره. باش ما كنديرش الضغط على الخلاط او مولينكس، كنبقى بشويه بشويه حتى كنتاكد من باللي هذاك هو الخليط. هنايا غادي نضيف واحد شويه ديال البيستو، انا ضفتو اختياري غير باش بغيت اللون يغمق واحد شويه، حيت كل ما زدت الحليب كيبهت اللون. هنايا غادي نوضعو في انيه زجاجيه من الاحسن، الا ما عندكمش ماشي مشكل ديروا في انيه ديال بلاستيك، هي ما امكن من الاحسن نتفاداو البلاستيك او لا يكون بلاستيك من النوع الجيد. غادي نوضع هنايا الخليط ديالي، هانتوما شفتوا القوام ديالو كي كيكون، وخاصني نخليه يرتاح واحد تقريبا اقل حاجه هي نص ساعه، خليه يرتاح نص ساعه ومن بعد غادي نبدا نخدم به. هنايا المقله انايا ذوبت دهنتها واحد شويه بالزبده بعد ما سخنات مزيان، وعاده كنبدا نطيب. انا ديجا بديت الطياب، فهاد المرحله سهله ما نبغيش نطول فيها. غير واحد الملاحظه، هو لي كريب يكون دائما حداكم واحد الطبسيل منزلين فيه واحد المنديل وتحطوا فيه لي كريب وتغطيوه. كلما حطيتو كريبه تغطيوه، علاش؟ باش ما كينشفش لكم لي كريب وما كيجيش لكم مقرمش. وكيعذبكم في الطويان، ولا الا بغيتو ديروا به شكل ضروري خاصو يتغطى. هذه من بين النصائح اللي خاصكم تديروها ضروريه. وصفه سهله وكتوجد دغيا ورائعه بالنسبه للمبتدئات اللي عمرهم ما جربوا لي كريب. هذه هي المناسبه. كتعرفوا في رمضان كيعجبونا المملحات. هنا غادي نبدا في الحشو. كناخذ الجبلي، غادي نضيف سوريمي. طبعا بالنسبه للحشوه لكم الاختيار، ممكن تستعملوا جبلي، فيلادلفيا، الماسكاربون، او لا ممكن تستعملوا يعني حشوات اخرين. عندكم مثلا الكفته، انا غنضيف الثوم القصبي. عندكم الكفته وديروا معها بصله مشلضه. ممكن تستعملوا لاداند، ممكن تستعملوا الدجاج. لكم مطلق الاختيار. عمرنا ما نتقيدوا بالوصفه. انا دائما بعد ما كنشوف الوصفه كنلقى راسي نبدلها 180 درجه، كنشوف على حساب الموجود ديالي. وهاد المساله طبعا كتجي مع الايام، كيبدا الواحد كيكتسب الخبرات وكيعرف الحوايج اللي كيتواتاو مع بعضياتهم. اول مره الناس المبتدئين ما نصحهمش انهم يبدلوا بزاف في الوصفه، ولكن بمرور الايام مع اكتساب تجارب ديك الساعه يبداو يجربوا. غادي نضيف هنايا لاصوص بيستو، كتجي غزاله. ممكن حتى داك البازيليك او الحبق ممكن تضيفوا ليه واحد رشه ديال النعناع وتطحنوه معاه، تعطي واحد المذاق زوين. كنستمر في الخلط. لاصوص بيستو خاصكم تضيفوا لها واحد شويه ديال الملحه ضروري. انا هنايا ضفت شويه ديال الهريسه.
الا استعملتو شي جوب اللي ماشي مالح، انا جاب لي جاني مالح، جيت في هذاك اللي مالح شويه، يعني ما استعملتش بزاف، ما استعملتش الملحه كما شفتوا، استعملت غير الهريسه ولا صوص بيستو ديجا فيها شويه الملحه. هنا كنردو البال الوجه اللي غادي نعمروه باش يجينا داك الزواق، دوك النقط ديال الطياب يجيونا برا، كيجي واحد الشكل اللي جميل. غتشوفوا كيفاش غادي ندير لي سيغار ولا قنينطات كما تيقولوا لهم الناس ديال فواسا، كنظن ما عرفتش. المهم بحال هكا كما كتشوفوا كيجي واحد المنظر زوين. نرد ديما البال، هانتوما كان ندير الحشوه على الظهر ديالها. كما كتشوفوا يعني الوصفه سهله وما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. غادي نستمر بحال هكا حتى كنكمل كاع الخليط ديالي. كنتمنى تجربوا الوصفه ديال اليوم وتنال الاعجاب ديالكم، راه كتجي غزاله وكتجي راقيه في نفس الوقت، وخلاص ملي كتحطوها في صحن ابيض كتجي واحد المنظر جميل. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تدعموني وتشجعوني وتخليو لي جيم الفيديو، وتشاركوه في مواقع التواصل الاجتماعي مع الاحباب ديالكم الاصدقاء ديالكم. كنتمنى الناس اللي باقي ما اشتركوش في القناه ديالي ويتزا كيناز، الا كنتو كتزورونا طبعا لاول مره، اشتركوا في القناه ديالي وفعلوا الجرس عفوا باش توصلوا بكل ما هو جديد. في انتظار ان شاء الله الفيديو القادم اخواتي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.